بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم خاوتي، في فيديو جديد وموضوع جديد. هذه المرة يخص السيارات وأسعارها في الجزائر. طبعا السيارات المستعملة نوفر بعض الأنواع مع الأسعار طبعا ورقم الهواتف. هذا الفيديو راح يكون قصير ان شاء الله. اذا لقينا تفاعل على هذا الفيديو راح نوفر لكم بعض السيارات، وان شاء الله راح نزيدوا في مدة الفيديو. المهم خاوة ما تنساوش دائما تدعمونا بلايك للفيديو والاشتراك في القناة. ان شاء الله بيوصلكم كل جديد فيما يخص السيارات او اسعار المواشي وغيرها ان شاء الله. راح الان نترككم مع بعض السيارات. الان نبدأ مع هذه السيارة جولف 3 فولكسواجن، اللون تاعها اخضر، في ماشية 111,000 كيلومتر، l'année تاعها 96، الطاقة تاعها بنزين ودايرلها الغاز، وفيها علبة سرعة يدوية، والموتور تاعها 1.4. هذه السيارة متواجدة في سطيف، طالب 98 وقابل للتفاوض، يعني يخلي لك من الثمن. وراح نخلي لكم الرقم تاعو الآن يظهر أمامكم. الآن مع السيارة الثانية من نوع سبارك، الطاقة تاعها essence، اللون تاعها رمادي، ماشية 281,000 كيلومتر، l'année تاعها 2009، علبة سرعة يدوية، معها بطاقة رمادية صافية. هذه السيارة متواجدة في أم البواقي، ورقم الهاتف يظهر أمامكم الآن. السيارة طالب فيها 91 مليون. الآن مع لافيو، l'année تاعها 2007، المحرك تاعها 1.5، فيها الغاز ومعها البطاقة الرمادية صافية، والعلبة السرعة تاعها يدوية، وماشية 220,000 كيلومتر. الموتور تاعها ينقص شوية زيت، وفيها les raccords صبيغة في البلايص الرشاوة، وال suspension تاعها مليحة، ورقم الهاتف يظهر أمامكم الآن. وهذه السيارة متواجدة في تيارت في قصر الشلالة، طالب فيها 85 مليون. والآن مع هذه الداسيا لوغان، l'année تاعها 2012، ماشية 225,000، فيها غاز ومعاها بطاقة رمادية صافية وعلبة سرعة يدوية. قالكم الموتور و la boîte وال suspension كامل 10 على 10 ملاح. المحرك تاعها 1.4. السيارة هذه متواجدة في بومرداس، والسعر تاعها طالب 134 مليون. الهاتف كما راه يظهر أمامكم الآن. لمزيد من المعلومات اتصلوا به يعطيكم معلومات أكثر عليها إن شاء الله. الآن مع هذه السيارة من نوع كليو 4، اللون تاعها أبيض، المحرك تاعها 1.2، ماشية 200,000 كيلومتر، l'année تاعها 2015، علبة السرعة تاعها يدوية، ومعها بطاقة رمادية صافية. هذه السيارة متواجدة في وهران، ورقم الهاتف كما راه ظاهر أمامكم. سيارة معروضة على 122 مليون. وهنا خاوتي نكون وصلنا لنهاية الفيديو. اللي يحوس على أي نوع من السيارات أو سعر محدد يكتب ذلك في التعليقات، وإن شاء الله راح نوفره له في الفيديوهات القادمة بحول الله. المهم ما تنساوش الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو، إن شاء الله بيوصلكم كل جديد. مشكورا، إلى اللقاء.